ألمانيا وأكبر مدنها، وهي ثاني أكبر عاصمة بالاتحاد الأوروبي بعد عاصمة بريطانيا لندن. قسمت سنة 1961 عن طريق جدار إلى قسم شرقي وغربي. تقع برلين شرق ألمانيا ويمر بها نهر سبغي ونهر هافل اللي يكون بحيرة فان الكبيرة. وموقع العاصمة برلين يخلينا نتساءل ليش هي قرب الحدود البولندية مو بالمركز؟ خليكم ويانا حتى نجاوبكم على التساؤل ونتجول بيها ونزور أهم معالمها السياحية. يرجع تاريخ نشأة برلين للقرن الثاني عشر، حيث كانت كمدينة صغيرة محاطة بجدران داخل حصن وبها 18 بوابة. وخلفي توجد بوابة براندنبرغ، وتعتبر بوابة براندنبرغ أشهر البوابات لإرثها التاريخي والموقعها الاستراتيجي. هاي البايسكلات عبارة عن عربانات يقدر الواحد يأجرها ويفطر بيها بالمدينة. دخلت البوابة تاريخ ألمانيا بعد انتصار نابليون بمعركة ايجينا وأويرشتت، وأمر بنزع النصب الموجود فوق البوابة المعروف باسم كوارديغا ودزل باريس، وكانت الخطة أنه يبقى كرمز للانتصار. بس بعد 8 سنوات انتصر البروس على نابليون ورجعوا النصب المكانة وضافوا له نسر بروسيا وغيروا اسم البوابة من بوابة السلام إلى بوابة النصر. هذا المكان كان عسكري بالحرب العالمية الثانية، اللي هو يفصل الجدار كان هنا يفصل بين برلين الشرقية والغربية، وهنا كثير من الأشخاص فقدوا حياتهم لأنه حاولوا يعبرون من وإلى. وبصف البوابة توجد السفارة الأمريكية اللي يعود تاريخها لسنة 1930، واللي تضررت بالحرب العالمية الثانية وهدمت بعدها، وظلت أرض فارغة لوقوعها بمنطقة عسكرية قرب الجدار، وعيد بنائها بال2004. هذا هنا الحد الفاصل بين ألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية. هنا كاتبين التواريخ إنه شو بنى 1961 وانهدم 1989 وتوحدت برلين بال1990. وهسه حناخذكم بجولة داخل البرلمان الألماني. ولازم من تريدون تجون هنا تزورون هذا المكان تسوون ريسيرفير، يعني تحجزون قبل بيوم عن طريق الانترنت، ومن تجون هنا بس تراووا وياهم وتفوتون. وافتتح الرايشتاغ سنة 1894، وبعد حوالي 40 سنة تم إحراقه بعد شهر من تولي هتلر للحكم. ومنها يبين برج الإذاعة والنهر والكنيسة، منظر كلش جميل. طبعاً استغل هتلر الموقف وطلب من الرئيس أنه يوسع سلطاته وإعلان حالة طوارئ وملاحقة الشيوعيين. هنا طبعاً مركز اجتماعات البرلمان الألماني. وخلال فترة حكم النازية أهمل المبنى. وهنا توجد هاي القبة الزجاجية، بس مع الأسف يصير يسوون فيها ترميم. الواحد يقدر إذا تجونه مفتوحة يصير عن طريق هاي الشيك اللولب بالقمة. بالحرب العالمية الثانية أصيب المبنى بأضرار كبيرة نتيجة للقصف الكثيف بمعركة برلين، درجة من الحرية أنه الواحد يقدر يزور البرلمان. وبهاي الفترة فقدت بها ألمانيا الكثير من أراضيها شرق نهر أودا ونايسا، وهذا السبب اللي خلى موقع العاصمة برلين يصير شمال شرق ألمانيا قرب الحدود البولندية بعد ما كان بمركز بروسيا. ظل الرايشتاغ مدمر لحد سنة 1990. بعد توحيد ألمانيا خضع إلى عمليات ترميم واسعة، وتم افتتاحه بعد 9 سنوات وأصبح مكان اجتماع البرلمان الألماني البوندستاغ الحديث. وخلال فترة الحرب العالمية الثانية بين سنة 1941 لحد سنة 1945 تم تصفية الكثير من معارضي النازية والأقليات وأسرى الحرب، وأيضاً تم إبادة أكثر من ثلثي يهود أوروبا، وتعرف هذه المجزرة باسم الهولوكوست. هذا المكان هو عبارة عن نصب تذكاري لضحايا المحرقة اليهودية بالحرب العالمية الثانية. تم افتتاحها بعد 60 سنة من انتهاء الحرب، وشكل المكان مثل ما تشوفون هو عبارة عن لوحات خرسانية، تقريباً 2711 لوح خرساني منظمة بشكل هندسي. هذا بارك السيارات، كان سابقاً المكان اللي تحصن به هتلر وآخر شيء انتحر به. والزوار برلين أريد أخبركم عن بالون دي فيلت اللي هو أكبر بالون بالعالم، يرتفع
مرتفع 150 متر فوق برلين، ومن خلاله تقدرون تكتشفون المدينة. وسعر التذكرة 23 يورو، واللي جربه خليه يكتب لنا عن مغامرته بالتعليقات. بقايا دبابات سوفيتية موجودة، حاطيها نصوب هنا. هاي دبابات هنا، مدافع مال الاتحاد السوفيتي. كل شيء بالحرب مستغليه ومسوي شيء سياحي. حديقة سرية. وضع النصب التذكاري السوفيتي بتيرغارتن لتخليد سقوط أكثر من 80,000 جندي سوفيتي خلال معركة برلين سنة 1945. بعد انتصار بروسيا بالحرب الدنماركية البروسية، صمموا عامود سنة 1864 للاحتفال بالانتصار. بالوقت اللي كملوا البناء كانت بروسيا منتصرة على كل من النمسا وفرنسا، وبعدها ضافوا نصب فيكتوريا، وأصبح العامود رمز وطني لحروب الوحدة بقيادة بسمارك. وصلنا الفيكتوري كولوم اللي واضح براية، هو أحد رموز برلين. وفي سنة 1938 نقلوا العامود من أمام الرايشتاغ إلى ساحة تيرغارتن تمهيداً لمشروع جرمانيا. وإذا تسألون شنو مشروع جرمانيا، هي خطة لتحديث برلين وجعلها عاصمة العالم. ووضعت الخطة بفترة حكم النازيين بقيادة هتلر، وما تحقق إلا جزء صغير من المشروع بسبب خسارة ألمانيا للحرب. وضمن خطة التجديد تم نقل تماثيل قادة حروب الوحدة اللي هم رون وزير الحرب ومولتكا رئيس أركان الجيش. ومقابل فيكتور كولوم تلقون نصب القائد بسمارك، هو قائد ألماني، هنا مسوي له نصب كبير. وكان رئيس وزراء بروسيا والمستشار الأول للإمبراطورية الرومانية، ويعرف بالمستشار الحديدي لدهاء السياسي. ويوجد بقاعدة النصب 4 تماثيل اللي هي أطلس راكع وحامل كرة تمثل القوى السياسية، وجرمانيا جاثمة على نمر ترمز لقمع الشقاق، وسيغفريد يحد سيف تمثل القوى الصناعية والعسكرية، وسيبيل متكئة على أبو الهول وهي تقرأ كتاب التاريخ. وصلنا المطعم عراقي على مود ناكل كباب عراقي. ما بعده نفر كباب. مكانكم خالي جال كباب. عمار دا يسوق، ماخذنا البرج الإذاعة، حنروح نشوف فيها لكم. برج الإذاعة هو ثاني أعلى برج بأوروبا، يبلغ طوله 368، انبنى بفترة الشيوعية، وطبعاً بنوع على مود يبين إنه قوة الشيوعية. وتصعدوا له عبر مصعد سريع خلال 40 ثانية، وبالأعلى يوجد كرة دائرية قطرها 32 متر مصممة على شكل القمر الصناعي السوفيتي الشهير سبوتنيك، وبها مقهى ومطعم دوار يدور حول نفسه كل ساعة. انبنى بين العام 1965 إلى العام 1969. رسوم الدخول الكبار 23 يورو وللأطفال 15 يورو. كانت برلين بداية عاصمة مارك جراف شافت براندنبرغ، وبعدها صارت عاصمة مملكة بروسيا وعاصمة الإمبراطورية الألمانية، وهي اليوم عاصمة ألمانيا الاتحادية. خلفي يبين بناء الرات هاوس، يصيحوا له رود رات هاوس، يعني البناء الأحمر اللي هو مركز البلدية. وبنص الساحة بين مركز البلدية وكنيسة القديس ماري تلقون نافورة نبتون. وبنص النافورة نصب للآلهة نبتون، وحول 4 نساء تمثل الأنهار الرئيسية ببروسيا، وبعض هذه الأنهار موجود اليوم ببولندا. تم نقلها لموقعها الحالي من شتات شلوس بعد ترميمها سنة 1969. واللي يحب يعرف شنو بروسيا، هي معظم الأجزاء الشمالية من ألمانيا وشمال وشرق بولندا ومدينة كونيشبرغ اللي تعرف اليوم باسم كالينغراد، واللي استولت عليها روسيا بعد الحرب العالمية الثانية. على الجهة الثانية ضفة النهر موجودة كاتدرائية برلين. تم بنائها سنة 1905 وتعرضت لدمار كبير بالحرب العالمية الثانية.
وبعد 30 سنة تم البدء بإعادة بنائها وخلص البناء سنة 2002. وتقع الكاتدرائية على جزيرة المتاحف اللي هي من أهم الأماكن السياحية ببرلين. تضم الجزيرة أكبر تجمع للمتاحف بالعالم، وهي متحف بودا والمتحف الحديث والمعرض الوطني للتراث ومتحف بيرغامون اللي من أبرز مقتنياته بوابة عشتار. تحتوي المتاحف على تراث عصور متعاقبة يزيد عمرها عن 6000 سنة. ضمتها اليونسكو سنة 1999 على لائحة التراث العالمي. وآخر متحف قبل ما ننساه هو المتحف القديم الآرتس موزيوم. تم الانتهاء من بناءه سنة 1830 ويعتبر من أهم المتاحف الألمانية لاحتوائه على قطع نادرة جداً. بعد ما انتهت الحرب العالمية الثانية قسمت برلين وألمانيا بمعاهدة بوتسدام إلى 4 قطاعات. سيطر الحلفاء اللي هم أمريكا فرنسا وبريطانيا على الجزء الغربي والاتحاد السوفيتي على الجزء الشرقي. وبعدها قامت سلطة ألمانيا الشرقية السوفيتية سنة 1961 ببناء جدار برلين بعد هجرة أكثر من 3 ملايين من أصحاب العقول والحرفيين إلى الغربية. استمر تحصين الجدار بحيث حفروا له خنادق وحطوا له حواجز، ومع كل هذه التحصينات نجحوا أكثر من 5000 من أصل 10 إنه يجتازوا ويعبرون إلى الضفة الثانية. وعلى طول الجدار كان اكو عدة نقاط حدودية، أهمها نقطة تشيك بوينت تشارلي اللي صار بيها مواجهة الدبابات واللي ظهرت بالفيلم الشهير بريدج أوف سبايس. وبالقرب منها تلقون متحف بصور ووثائق وبعض الأدوات اللي استخدمت لمحاولات الهرب الناجحة من برلين الشرقية. تعتبر المحطة الرئيسية برلين هوببانوف أكبر محطة قطارات بأوروبا. تم افتتاحها عام 2006 بمناسبة كأس العالم. وتمتاز هذه المحطة بتصميمها الفريد بحيث تحتوي على 5 طبقات بها محال تجارية وسكك حديدية، وتملك أيضاً برج للتهوية يبلغ ارتفاعه 60 متر. وتنفرد ببناء جسر منفصل لكل مسارين من مسارات القطارات العليا، وهذه سابقة تم تصميمها وتنفيذها من قبل المهندس المصري هاني عازر اللي كان رئيس المهندسين واللي أشرف أيضاً على بناء أنفاق السكك الحديدية. ينطلق منها أكثر من 1200 قطار ويزورها أكثر من 300,000 زائر أو راكب يومياً. كانت سابقاً ساحة تاريخية، وبفترة الحرب الباردة أصبحت بالمنطقة الفاصلة لجدار برلين، وبعد توحيد ألمانيا صارت موقع لمشاريع إعادة التطوير الكبرى. وهسه وصلنا السوني سنتر وحراوية عمار. تم افتتاحها عام 2000 وهو عبارة عن مركز كبير للتسوق كلف بناءه 750 مليون يورو. يحتوي المركز على 8 صالات سينما تم تجهيزها بأحدث التقنيات، ويقام به مهرجان برلين السينمائي. ويحتوي المركز على أسرع مصعد بأوروبا ويكون مفتوح 24 ساعة باليوم. راح أقول لكم معلومات عن أول برج راديو انطلق منه أول برنامج تلفزيوني منتظم بالعالم. اسم البرج هو فونك تورم. مبني من الحديد الصلب على غرار برج إيفل، وهو البرج الوحيد بالعالم اللي قواعده من الخزف لمنع استنزاف طاقة البث. وبمنتصف البرج يوجد مطعم بإطلالة مميزة. هنا تنتهي رحلتنا لليوم. نرجو أن الفيديو نال إعجابكم. انتظرونا وحكايات مدينة أخرى. لا تنسون تسووا لنا لايك وسبسكرايب، وزوروا صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي حكاية مدينة.